الله معكم أحبائي. آخر تطورات الحرب بين روسيا وأوكرانيا حتى صباح 22 من يونيو. لدينا تطورات كثيرة، تطورات هامة. القوات الروسية تواصل التقدم وتسيطر على إحدى القرى. إضافة إلى ذلك أتمنى من حضراتكم متابعة الفيديو حتى النهاية كي لا تفوتوا أي معلومة. أحبائي، سنبدأ مباشرة بتقدم القوات الروسية في جبهة توريتسك في هذه المنطقة الواقعة بين باخموت وبين أفدييفكا. استطاعت القوات الروسية في هذه المنطقة التقدم بشكل كبير والسيطرة على إحدى القرى التي تدعى شومي. تقدمت القوات الروسية وتجاوزت هذه المنطقة واستطاعت الضغط قدر الإمكان بعمق 1.65 كيلومتر بهذين الاتجاهين على امتداد 2 كيلومتر ونصف، والسيطرة على كامل هذه المساحة باللون الزهري كما تشاهدون. القوات الروسية خلال معاركها تخطت عددا من الدفاعات الأوكرانية الهامة كما تلاحظون بهذه الخطوط باللون الأزرق وسيطرت عليها. إضافة إلى ذلك استطاعت التقدم في هذه المنطقة باتجاه المنطقة هنا تحديدا بعمق 240 مترا على امتداد 680 مترا. أيضا في هذا الاتجاه تقدمت القوات الروسية، وبالتالي تقدم كبير للقوات الروسية كما تلاحظون. لاحظوا المنطقة باللون الزهري. طبعا هذا التقدم يشكل هاما يعني بشكل هام للقوات الروسية، لأنه يؤدي إلى الطريق على طول هذه المنطقة. إضافة إلى تقدم في اتجاه شومي باتجاه المنطقة هنا سيمهد لدخول القوات الروسية إلى المنطقة هنا، وبالتالي زيادة الضغط على القوات الأوكرانية. كذلك الأمر تحاول القوات الروسية التقدم باتجاه بيفديني، زيادة الضغط عليها للحصول على مزيد من موطئ القدم. لا أحد يعلم ما هي الخطة الروسية القاضية لربما بفصل توريتسك عن نيويورك وباقي المحور على هذا النحو. العمل على كل منطقة على حدة، تقسيم المنطقة إلى دوائر صغرى فأصغر، والعمل على كل منها على حدة كما شاهدنا في أفدييفكا. لا أحد يعلم ما هي الخطة حاليا، ولكن على ما يبدو أن القوات الروسية ماضية في عملية عسكرية، ولكن هذه مساحات فارغة حتى اللحظة. ننتظر ما الذي ستؤول إليه الأمور في حال تمكنت القوات الروسية من الوصول إلى المنطقة السكنية. طبعا المنطقة هنا تحتاج إلى قوات كثيرة، المنطقة كبيرة جدا، وبالتالي هل يوجد لدى الطرفين القوة الكافية والقدرة الكافية من النيران للتعامل مع هذه الجبهة؟ طبعا ننتظر ما الذي سيحصل. هذا الأمر يترابط بشكل مباشر كما قلت لكم سابقا مع محور العمليات العسكرية للقوات الروسية في اتجاه نوفو ألكسندريفكا في محيط أوشيريتيني، حيث تحاول القوات الروسية التقدم والوصول إلى خط الإمداد هنا بين بوكروفسك وكوستانتينيفكا. هذه هي كوستانتينيفكا وهذه هي بوكروفسك. تحاول القوات الروسية الضغط قدر الإمكان ومحاولة تطوير هجمات انطلاقا من أي موقع يمكنها من زيادة الضغط على القوات الأوكرانية. أما فيما يتعلق باتجاه قطاع أفدييفكا نفسه، تستمر المواجهات، معارك ضخمة جدا باتجاه سوكيل منذ منتصف ليل أمس. القوات الروسية تحاول السيطرة على هذه المنطقة الرمادية كي تتمكن كما قلت لكم سابقا من الضغط باتجاه عدد من المواقع للقوات الأوكرانية باتجاه عدد من القرى والبلدات، وبالتالي القوات الأوكرانية تحاول قدر الإمكان منع القوات الروسية من ذلك. لذلك هناك معارك شديدة في هذا الاتجاه. أما في اتجاه نوفوسيليفكا تستمر المواجهات بين القوات الروسية والقوات الأوكرانية بشكل كبير، ولكن لا تغييرات. تحاول أيضا القوات الأوكرانية قدر الإمكان شن هجمات مضادة لتفادي تقدم القوات الروسية. أما فيما يتعلق باتجاه كراسنوريفكا، استطاعت القوات الروسية التقدم مجددا في نفس الاتجاه الذي تقدمت به مساء أمس، حيث مساء أمس سيطرت على هذه المنطقة هنا، ومع ساعات الصباح كانت القوات الروسية قد سيطرت على كامل هذه المنطقة باللون الزهري. تقدم بعمق 190 مترا بعرض 180 مترا. القوات الروسية تنجح بالتوسع في داخل كراسنوريفكا، وبالتالي تحاول التمدد قدر الإمكان. وكما قلنا لربما محاولة تقسيم المنطقة، هذا أحد أساليب القوات الروسية، تقسيم المنطقة إلى دوائر صغرى فأصغر والعمل على كل منها على حدة. وبالتالي ننتظر ما الذي كيف ستؤول الأمور في هذا الاتجاه. طبعا أحبائي، فيما يتعلق باتجاه المعارك باتجاه باخموت، ولكن قبل باخموت هناك كارليفكا تستمر المواجهات ولكن لا تغييرات. ترتكز الاشتباكات في اتجاه كارليفكا في هذه المنطقة وهذه المنطقة، حيث تسعى القوات الروسية للتقدم والوصول إلى يعني كارليفكا الهامة جدا وتعد عقدة إمداد كما شرحت لكم سابقا.
وبالتالي ننتظر أيضا. أما فيما يتعلق باتجاه باخموت، في اتجاه شازيفيار تستمر المواجهات. الوضع معقد بالنسبة للقوات الروسية، فالقوات الأوكرانية هنا لديها شبكة تحصينات كبيرة تحاول الاستفادة من التحصينات والعمل بمجموعات متكاملة، بمعنى آخر مجموعات مشكلة كقوة واحدة. الأمر يشبه جيشا صغيرا مشكلا بين مدرعات ومدفعية وطبعا مختلف الاختصاصات لعرقلة تقدم القوات الروسية. فالمجموعات الموجودة شرقي القناة المائية تحاول عرقلة تقدم القوات الروسية باتجاه القناة المائية عبر الدفاع، والمجموعات الموجودة في الخلف تعمل بشكل متناسق. بمعنى آخر ما هناك الكثير من مجموعات الطائرات بدون طيار للقوات الأوكرانية في هذه المنطقة تحاول رصد القوات الروسية طوال الوقت واستهداف المدفعية الروسية واستهداف رجمات الصواريخ الروسية، وطبعا تحاول تصحيح نيران المدفعية الأوكرانية. يحاولون تطبيق نفس الأسلوب الروسي الذي عملوا عليه لفترة، وبالتالي تحاول الوحدات الأوكرانية عرقلة أي تقدم للقوات الروسية. وفيما تواصل الوحدات الأمامية شرقية القناة المائية مواصلة الاشتباك مع القوات الروسية، لذلك المعارك كبيرة في اتجاه كالينينا، والمعارك أيضا كبيرة في اتجاه الضاحية الشرقية هنا في اتجاه إيفانيفسكي. وبالتالي تحاول الوحدات الروسية قدر الإمكان الاختراق وطبعا الالتحام مع القوات الأوكرانية، كي يصبح من الصعب قصف القوات الروسية الموجودة بالخطوط الأمامية بالمدفعية وبالهاونات. إضافة إلى ذلك كان هناك ضربات للقوات الأوكرانية في العمق تقريبا على بعد 10 كيلومترات من القناة المائية، وبالتالي هذه محاولات أوكرانية مستمرة. إضافة لكل ذلك هناك أنظمة حرب إلكترونية تعمل للقوات الأوكرانية للتشويش على عمل المجموعات الطائرات بدون طيار الخاصة بالقوات الروسية. أحبائي هذا فيما يتعلق باتجاه باخموت. فيما يتعلق باتجاه خاركيف لم تتغير خريطة السيطرة منذ أمس. استطاعت الأمس بالقوات الأوكرانية التقدم باتجاه ستاريستيا. إضافة إلى ذلك تتواصل اشتباكات في اتجاه فوفشانسك، حيث تسعى القوات الروسية لتوسيع سيطرتها، ولكن القوات الأوكرانية تركز جدا على هذه المنطقة وتحاول استعادة السيطرة عليها. تحاول الاختراق قدر الإمكان، إرسال إمدادات والضغط عليها. لذلك مواجهات كبيرة تجري في هذه المنطقة وتحاول القوات الروسية الدفاع قدر الإمكان. أحبائي فيما يتعلق باتجاه ليبسي تستمر أيضا المواجهات. ليبسي تقع على طريق إلى خاركيف، مدينة خاركيف. تستمر المواجهات في اتجاه البوكي. تحاول الوحدات الروسية التقدم في هذا الاتجاه، وتحاول القوات الأوكرانية الاختراق باتجاه البلدة هنا. أما فيما يتعلق بالضربات الروسية على مواقع الطاقة والمنشآت التحتية للطاقة للقوات الأوكرانية، طالت الضربات الروسية لفيف، خمينينسكي، فينيستا. كان هناك أيضا ضربات باتجاه خاركيف، كريفوريروغ وأوديسا، إضافة إلى دانيبرو، بتروفسك وزابوروجي. وبالتالي هناك ضربات كبيرة كانت للقوات الروسية على مصادر الطاقة. البعض بدأ يتحدث أن هناك عددا من الكهرباء انقطعت في بعض الدول الأوروبية المجاورة التي تتغذى من الطاقة الأوكرانية. ننتظر مزيدا من التأكيدات حول هذه المعلومات. إضافة إلى ذلك أحبائي هناك معلومة أحتاج للتأكد منها قبل أن أخبرها، تتعلق بموضوع وجود متخصصين كنديين يعملون بالهندسة وتفخيخ الطرق وغيرها، يحاولون العمل على الطريق بين بيلاروسيا وأوكرانيا على الطريق الشمالية. وبالتالي لربما يحاولون الاستعداد لسيناريو روسي أو انطلاقا من بيلاروسيا لمهاجمة الشمال الأوكراني، كي لا تتكرر مأساة ما حصل بالنسبة للأوكران في اتجاه خاركيف، كي لا يضطر الأوكران لإرسال مزيد من القوات إلى الشمال. وبالتالي يعتبرون ما جرى في خاركيف مأساة يجب أن لا تتكرر، فلذلك تم إرسال هؤلاء المتخصصين. لكن نحتاج للتأكد من هذه المعلومة أكثر فأكثر. ولكن إضافة إلى ذلك إن تأكدت معلومة أن الدول المجاورة انقطعت عنها الكهرباء، فهذا يعني أنها لربما رسالة روسية أنه إن كان الضرب في أوكرانيا فأنتم ستتضررون، فكيف لو تورطت بلادكم بالحرب مباشرة في أوكرانيا؟ فتخيلوا ما سيحصل. أحبائي ننتظر مزيدا من التأكيدات والتفاصيل، ولكن هذه كانت أخبار الجبهة حتى صباح اليوم. شكرا لكم دوما لمحبتكم لتفاعلكم، وأتمنى من حضراتكم مشاركة الفيديو على أوسع نطاق، ودوما فعلوا جرس التنبيهات ليصلكم كل جديد حين أنشر أي فيديو، وتفقدوا القناة وشاهدوا باقي محتوى القناة رجاء. شكرا لكم وإلى اللقاء بفيديو آخر.